عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيه وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله هاد العشيه، بالحق هذا العشيه يعني دابا يمكن شي 3:30 هكاك. المهم قلت علاش لا، كنت غادي خارجه باغي نمشيو ندوو لوليدات اللاك، قلت علاش لا ما نشاركش معاكم نتوما تمتعوا غير شويه بالمناظر الطبيعيه. راك عارفين اللاك يعني بنادم كيحس بالراحه وكيحس بالانرجي بحال في الطبيعه. المهم صراحه خارجه ما كانتش مبروغراميه، يعني حتى اخر لحظه اتفقنا حنا وشي اصدقاء ديالنا باننا نديو الوليدات هاد العشيه وصافي. وصلنا شي حاجه يعني خفيفه سريعه بحال هكا الكوتر. عارفين ضروري غنديو شي حاجه للوليدات، عارفين الوليدات ملي بالخصوص ملي كيخرجوا ولا كيمشيو لاك ولا البحر ولا شي حاجه بحال هكا، عاد تيجيهم الجوع، الموت ديال الجوع تيجيهم تبارك الله، تيوليو ياكلوا كلشي. المهم درت شي حاجه خفيفه بسيطه، انا درت شويه والصديقه ديالي حتى دارت شويه. المهم غنمشيو تما نشارك معكم تقريبا كلشي. شنو درنا في الكوتي وغنشارك معكم يعني الاجواء ديال تما كدايره. كنتمنى اللي كيشاهد هذا الفيديو وعجبو المحتوى ديال القناه كامله ما يبخلش عليا بلايك باش تزيدوا تشجعونا اكثر، واللي ابوني عندي كنشكرو بزاف على المشاهده، وإلا عجبو تا هو الفيديو ما يبخلش علينا بلايك. وشكرا على المشاهده، وخليكم معايا حتى نهايه الفيديو ان شاء الله، وفرجه ممتعه.
السلام عليكم البنات. المهم هذا هو الاخر ديال النهار. سالينا صافي العشيه دي قريبه طيح الشمس. المهم داز نهار زوين، تفرحوا الوليدات، كلشي داز بخير وعلى خير، ونعاودوها ان شاء الله انا والصديقه ديالي ووليداتها ان شاء الله. سالات الخريجه ديالنا الحمد لله على خير وبخير، وليدات عاموا الحمد لله تبردوا، اللهم لك الحمد. ان شاء الله العقبال المره الجايه ان شاء الله ان شاء الله. واللي كيشوف حليمه واللي كيشوف هذا الفيديو كنتمنى انكم ديروا ابوني وتشجعوها، وان شاء الله بالتوفيق وبالمزيد من العطاء اختي حليمه. شكرا شكرا. يلا خليتكم على خير، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.